السلام عليكم ورحمة الله. حلقة جديدة من توقعات ليلى عبد اللطيف للدول العربية لنهاية 2025 وبداية 2026. أحداث مثيرة وتغيرات صادمة. توقعات ليبيا. قالت ليلى عبد اللطيف بأنني أرى أن ليبيا اليوم ستدخل مرحلة بداية النهاية رغم الحرب الدائرة والقتال والنزاعات المتواصلة، وسوف يحقق الشعب والجيش الليبي تدريجيا الكثير من الإنجازات والانتصارات على الأرض. ومن مدينة بنغازي إلى العاصمة طرابلس ستكون التضحيات كبيرة والطريق صعب، لكن لن تكون طويلة، وسيكون الجيش والشعب الليبي مستعد للدفع أغلى ثمن من أجل عودة ليبيا إلى ربوع الأمن والسلام والحرية، وهذا سيتحقق قريبا لأنني أرى أن المصالحات في ليبيا ستؤدي إلى اتفاق بين أكثر الأطراف المتنازعة، ولكنني أرى أن هذه المصالحات لن تتم إلا بعد عودة وجوه سياسية قديمة إلى الساحة الليبية، ومنهم من سيعود من الخارج ومنهم من سيعود من السجن بعد الإفراج عنهم، وهذا الأمر ليس بعيدا جدا وربما يحدث قريبا جدا، دون أن ننسى أن بعض رموز عهد القذافي سيكون لها أدوار قادمة ومهمة، وذلك يكون على صعيد الحكم. ومن هنا أرى أن دور القذافي لن ينتهي. أرى أن كل الأحداث الدامية التي حصلت والتي ستحصل في ليبيا لن تكون إلا مصدر قوة وإيمان وعزم للشعب الليبي لبناء دولة وكيان وشعب لا يعرف اليأس. وأقول للشعب الليبي: لا خوف على ليبيا من المجهول، والمرحلة المقبلة ستحمل كثير من المفاجآت والأمل، فإنني أرى فترة ستكون فيها المدن الليبية خالية من المسلحين ومن الثوار، وحقول النفط آمنة، وبيد الدولة، والأموال الليبية المحجوزة ستعود بعد فترة للخزينة الليبية، والمطلوب قليلا من الصبر. جاءت توقعات ليلى عبد اللطيف عن مصر. قالت بأنني أرى أن استخراج النفط في مصر لم يعد بعيدا، وسوف تشكل هذه الثروة اقتصاد كبير وحركة عمران وازدهار، وسوف تساعد على تشغيل الكثير من الأيادي العاملة بمصر. قالت بأن الإعلام والأدب المصري يخسر وجها مميزا، وذلك يكون بسبب الموت. أرى إنشاء محطات فضائية مصرية جديدة في مقابل غياب بعض الفضائيات الحالية لأسباب سياسية ومادية. أما عن توقعات ليلى عبد اللطيف للكويت، فقالت بأن دولة الكويت ستشهد أزمة سياسية داخلية، ولكنها تكون عابرة ولم تؤثر على استقرار الحكم في الكويت. دولة الكويت ستشارك في استثمارات ضخمة ومهمة في مصر، والعلاقات السعودية الكويتية ستشهد حركة دبلوماسية غير عادية لحدث مهم، وذلك خلال المرحلة المقبلة. أما عن توقعاتها للسعودية، فقالت بأنني أرى أن أهم إنجازات الأمن السعودي ستكون في العام 2025، والقيادة السعودية ستنجح في إفشال أي مخطط لزعزعة أمن المملكة، والمملكة بأمان بإذن الله. هبوط أسعار النفط لن يشكل أزمة حقيقية على إنتاج المملكة النفطية من وسط الدخان الأسود الذي يتصاعد في سماء أكثر من دولة عربية بسبب الأزمات والحروب. أرى ولي العهد السعودي محمد بن سلمان حذرا ليضع الأيادي الدبلوماسية البيضاء لمساعدة هذه الدول، وذلك من خلال مبادرة ستنجح فيها الدبلوماسية السعودية بتهدئة الأوضاع ووقف النزيف الحاصل على أراضي هذه الدول خلال المرحلة المقبلة. على أما عن توقعاتها للإمارات، فقالت بأنني أرى أن دولة الإمارات سوف يكون لها دور كبير وفعال في بعض الأزمات العربية، وتقوم الإمارات بالمساعدة على إعادة بناء سوريا عند انتهاء الحروب الداخلية
سنكون أمام مشهد اجتماع عربي ودولي، وأرى أن الإمارات هي الدولة التي ستكون الراعية لهذا الاجتماع، وذلك بسبب حصول تطورات وأحداث مهمة على الساحة العربية. وسوف يصدر عن هذا الاجتماع قرار بتكليف رئيس دولة الإمارات الشيخ محمد بن زايد بالقيام بمهمة عربية حساسة ومهمة عاجلة، ستبدأ من العراق وتصل إلى سوريا وتنتهي في ليبيا. وهذه المهمة الصعبة للشيخ محمد بن زايد سيكون لها أثر طيب وإيجابي عند معظم شعوب هذه الدول. أما عن توقعاتها لسلطنة عمان، فحركة دبلوماسية نشطة في العام 2025 تشمل سلطنة عمان والمملكة العربية السعودية. بسبب أحداث عربية بارزة في المرحلة المقبلة، السلطان هيثم بن طارق يتجه إلى إصدار قرارات حكومية مهمة بالعام 2025 تشمل زيادة الأجور وتصحيح الأوضاع السكنية والمعيشية أمام جميع المواطنين في سلطنة عمان. كما سنرى افتتاح مطار جديد في سلطنة عمان بأحدث المواصفات الهندسية. سيقوم سلطان عمان بإصدار قرار بالعفو عن بعض السجناء، وذلك من الذين لم تكن لهم أي جرائم جنائية. وأخيرا سنشهد لأول مرة حضور فعال ومهم لسلطنة عمان بلبنان وبشكل مفاجئ بسبب حدث مهم. أما عن توقعاتها إلى الجزائر، فالمدارس والجامعات في الجزائر سوف تكون حديث الإعلام بسبب حصول تغيير شامل وكبير بالمناهج التعليمية، وقد نشهد حركة إرباك وبلبلة طلابية واسعة بالجزائر. كما سيطال هذا التغيير قطاع الموظفين مع قرار بزيادة الأجور بالقطاع العام وارتياح شعبي كبير لهذه القرارات من الحكومة الجزائرية. وأرى بداية توتر في العلاقات ما بين المغرب والجزائر، وهذا التوتر سيؤدي إلى حصول أحداث مؤسفة بين البلدين. بتلعب الجزائر دور دبلوماسي وسياسي كبير بالعام 2025 على الساحة الليبية، وتساهم في تسهيل الحلول لإنهاء الحرب والسلام في ليبيا. لا خوف على الجزائر من انتشار الجامعات المسلحة أو المتطرفة، وذلك بفضل الأجهزة الأمنية الساهرة وإرادة الشعب الجزائري الواعية. وقالت ليلى عبد اللطيف من ضمن توقعاتها الأخيرة عن الجزائر بأن دولة 1.5 مليون شهيد قد تتخطى كل التطورات والصعوبات وتبدأ ببناء عهد جديد من الأمن والأمان والاستقرار والازدهار على أبواب الجزائر. ستحقق خلال المرحلة المقبلة إنجازا رياضيا كبيرا يكون حديث الناس والإعلام. أما عن توقعات الأردن، فالمملكة الأردنية الهاشمية ستكون أمام مرحلة صعبة وخطر داهم وخيارات أصعب، وذلك من خلال كشف عن خلايا مدسوسة بين الناس تحاول القيام بأعمال فوضى وشغب، وذلك بهدف زعزعة الاستقرار بالأردن وجر البلاد نحو المجهول. سنرى صدامات متعددة مع قوات الأمن الأردنية التي ستنجح وتتمكن من إفساد هذا المخطط واعتقال عدد كبير من هذه الخلايا المدسوسة. إنجاز كبير للمخابرات الأردنية، يطال قائد جماعات مسلحة داخل الأردن واعتقال واعترافات مثيرة وخطيرة يتحرك من خلالها الجيش، وذلك لإرسال أكبر عمليات أمنية كانت تستهدف في الأردن. أما عن توقعاتها لقطر، فدولة قطر ستنير سماء العالم بأنوار النجاح في هذا الإنجاز الرياضي الكبير القادم الذي يكون غير مسبوق، مما سيضع قطر على قمة العالم والإعلام. ومن هذا المنطلق سيشهد الإعلام والعالم حفل تكريم عالمي خارج قطر على شرف الأمير الشيخ تميم بن حمد الثاني، ونيابة عن كل من مواطن عربي. دولة قطر ستكون خلال المراحل القادمة على أبواب ثورة سياحية غير مسبوقة،
وأرى وفود سياحية تجتاح دولة قطر في قرار مفاجئ. أرى قطر تفتح أبوابها لتستقبل كل من يطلب اللجوء السياسي إلى أراضيها، ومن كل الدول والأديان، وبشكل مدروس وقانوني. وأخيرا سنشاهد وفد قطري سيزور سوريا بشكل مفاجئ، ويفتح المجال إلى تبادل الزيارات بين قطر والرئيس الأسد. وأرى مصالحات ومصافحات قادمة وآتية بين سوريا وقطر تؤدي إلى علاقات جيدة وتفاهمات فعالة بتصب في مصلحة البلدين. أما عن توقعات لبنان، فأرى أن الرئيس نبيه بري سيكون صاحب الكلمة، وعندما يتم انتخاب رئيس جديد للبنان، والمفاجأة ستكون بمرافقة وحضور جميع الأطراف اللبنانية. وهنا سنرى الزعيم وليد بيك جنبلاط حاضرا بقوة في قلب هذا الحدث، وسنسمع عن زيارة مفاجئة أو عاجلة لدولة الرئيس نبيه بري إلى أحد الدول الخليجية الصديقة لأول مرة. سوف تشكل دولة الرئيس نجيب ميقاتي بعض المفاجآت الإيجابية على الساحة اللبنانية، وخاصة على صعيد الوساطات، وذلك لإعادة ترميم وإعمار الجنوب، وتأمين الوسائل لإعادة ترميم الدورة الاقتصادية في لبنان. كما أرى دور وطني بارز للرئيس نجيب ميقاتي، وإلى جانبه الرئيس سعد الحريري يدا بيد، وذلك يكون بهدف إنجاز وطني كبير. وسيكون دولة الرئيس نبيه بري حاضرا في قلب هذا المشهد من أجل الاتفاق على رئاسة الحكومة القادمة، وذلك خلال المرحلة القادمة. الشيخ سعد الحريري سيعود إلى الساحة اللبنانية بعد فترة غياب، سيشارك في إنجاز واستحقاق وطني بارز. كما سنرى شعبية وجمهور الرئيس الحريري في الشارع من جديد، وهي تدعم وتتعاطف مع الشيخ سعد بسبب هذا الإنجاز الوطني الكبير. كما أرى أن الرئيس سعد الحريري سيشكل فريق عمل كامل لدعم كل الوساطات والمصالحات بهدف إنهاء كل الخلافات القائمة بين القيادات اللبنانية وبين أبناء الوطن الواحد. في النهاية بشكركم وكل تحياتي لكم.